الوقت بدأ يخوفني. اكو قصيدة الرقية، الله تذكرها سيد؟ هاي اول مرة قريتها بخان النص، السيد حاضر السادة حاضر، وشلون صارت بيها دمعة. الله، هاي القصيدة شنو فكرتها؟ قلنا الليلة المن؟ الرقية. فكرة هاي القصيدة أنه ليلة 11 اجوا العمر بن سعد، قالوا له عمر بن سعد، قال لهم ها، قالوا له النسوان قاموا تموع رواحن بنات رسول الله. تدرون ليش؟ لأنه 3 أيام نوم ماكو، أكل ماكو، ماي ماكو، شافن مصايب كربلة يوم العاشر، صارت ليلة 11، ايش يبقى بيهن؟ انتم شايفين رواحكم اكلوا وشربوا وترجعون تنامون، بس ليلة العاشر لأنه السهرون ليلة 11 انتم هلكانين، صحيح؟ ليلة 11 بس تريد الفراش ترتاح. زين هاي مولاتك زينب 3 أيام صار. علويات صغار 3 أيام صار، وشافن ابونا بيا حاله واخوتن و.